ربما مثلا كاينين شي بعض الشباب مثلا كيفكروا مثلا باغيين يديروا التجارة ولا شي حاجه. انا نقول لكم واحد الحاجه، المهم هي فيها شوية العذاب صراحه، وانما كاينه فيها الفلوس الخوت. الفروتو سيكو. خوت، السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحتكم تكون زوينة ان شاء الله وتكونوا ناشطين، والله يفرج على كل مسلم يا ربي، والله ينصر خوتنا في فلسطين وفي غزة يا ربي تنصرهم يا ربي تنصرهم. لقد خذلناهم يا رب، والله لقد خذلناهم خذلانا ما بعده خذلان يا ربي، تجاوز علينا غدا يوم القيامة يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. المهم الخوت، مرحبا بكم في هذا السوق هذا، ونتمنى هذا الفيديو ده يعجبكم، وما تنساوش ضروري الاعجاب، وهذاك الشيء اللي قسم الله غادي نشوفوه معنا في هذا الفيديو ان شاء الله. Sí, pero negro no hay. No viene negro. El más A mí es que me gusta suelto, Sí, verdad. pero no me gusta blanco. Entonces, Tiene que ser negro. bueno, negro. Gris, oscuro, ya esto. Pero Ya. que no sé qué pequeño. Ya lo sé. Es que esto me molesta. En verano mucho calor. Bueno, gracias. Hasta luego. Hasta luego. Bueno. Qué bueno. ¿Cuánto más? Vamos, vamos, vamos. 10. Como ya que está de grúa. Vale. Bueno. Ah. Y ya está. Chévere, chévere, chévere. Solo falta la playa. Ay, ay, Que un cubo. Con el jabón hay que llevar el bocadillo, ¿no? Para. Tengo De algodón 100%. Este señor, hay este y hay también este. La misma calidad y la misma, lo mismo no. Sí, es verdad, la misma marca. Sí. Y los sujetadores. Ah, sí. Aquí. Ah, sí, este círculo. Sí. Este círculo y este abajo círculo y el otro son vale 4 euros. Pero son buenos también, ¿verdad? Todo país. De licra, aquí, de licra también es buena. 3 por 5 euros. Sí. Entonces, negro. ¿Qué número 4? ¿Qué número tu casa? 140. A ver, señor, la más grande. Este es 115. Este. ¿Y a dónde está? ¿Y a dónde es esto? ¡Hay 10 euritos aquí! Sí. ¡Ahí lo tiene! Cristina. Y entonces, ¿cuál te duele? Este de 115. Sí, la semana que viene, si no está bien, tranquilo, te lo cambio por otro cosa. ¿Vale? Y mira, la cualquier. Estamos mirando. De Braga. Sancochina para abajo. Yo ahora me la cambiado. Tres panes. El metabolismo. Me ha dicho el médico. ستة جرام 6 جرام come por otro más chico. ¿Vale? Aquí. Uno, dos, tres. Claro. A ver. ¿Dónde gusta que lo haga? Bueno. Muchas gracias. Muchas gracias. Creo que sí. Hay todo país la camisa mujer. Tres pares de bragas. Sí, yo de momento tengo. La camisa, mira, la camisa hay todo país mujer. Vamos, Sofi, que me quedo. Bueno, hay todo es barato. Ay, ay, ay. Madre mía, qué pueblo, ¿no? Qué bien estamos. Qué bien. Sí viene, es verdad, sí viene. Fresquito, ¿eh? La, ¿qué te doy la semana pasada? ¿Qué está bien o no? Pero creo que la talla pequeña, ¿no? Si quieres te doy una más grande, ¿vale? بالخصوص الخوت انا ننصحكم واحد النصيحه. ربما مثلا كاينين شي بعض الشباب مثلا كيفكروا مثلا باغيين يديروا التجارة ولا شي حاجه، انا نقول لكم واحد الحاجه، انا غادي نقول لكم الخوت من خلال التجربة ديالي انا في هاد التجارة هذه ديال الملابس الداخليه. انا ما غاديش نقول لكم عيانه ما فيهاش ما يدار، وانما على حسب المنطقة اللي انت غادي ديرها فيها. المهم انا تنعاود لكم على هنايا فين انا كاين دابا حاليا في هذه المنطقة هذه ديال خاين، راها صراحة عيانه هاد التجارة هذه ديال ال ropa de interior، الملابس الداخليه، راهم عيانين الخوت صراحه. اللي كيفكر يدير شي تجارة يدير شي حاجة اخرى، الا ما تقلتيش كاع مثلا دير هاد الشيء هذا ديرو، ولكن ديرو في واحد الجانب، ولكن خاصك دير شي حوايج اخرين الخوت اللي كيتمشاو، فهمتي؟ مثلا السراول تاع الخدمه، غير بعد غير من التبرج وصافي، السراول تاع الخدمه، السبرديلات. صراحة انا الاصدقاء حتى الشيء ديال الصباط والصنادل ديال الجلد وداك الشيء ديال هكا، صراحة والله الا هما مزيانين. انا تنشوف الناس ما شاء الله كي يعني محركين شوية صراحه. هادشي اللي كاين. المهم الانسان اللي يبغي يفكر يدير تجارة يفكر مزيان ويضرب واحد الدورة في السوق ويشوف شنو اللي كيتباع، شنو اللي الناس كيبغيوه، فهمتي كيفاش؟ ودائما دائما الخوت كما سبق لي وقلت لكم واحد المره، دائما كيبقى دائما سيد السوق في التجارة اللي هو يعني كيتباع بزاف هي الماكله، fruto seco. هنا في اسبانيا ال fruto seco او ال fruta، يعني هادشي ديال ال dessert، الخضرة الى اخره، هادشي كيتباع الخوت ما شاء الله. كاينه شوية تماره، الحق تماره كاينه غير في الخضرة الخوت، الخضرة هي اللي فيها تماره، حقاش خاصك بخصوص الا كنتي مثلا كتسكن بعيد من ال marché، السوق تاع الجملة ديال الخضره، الا كنتي كتسكن عليه بعيد شوية، فحقاش هو كيبغي دائما التقديه، هو ماشي بحال الحوايج تقدر ما تقدى على 10 ايام 15 يوم هانيه ماشي مشكل، اما الخضرة كتبغي دائما يوميا تقديه. انا كنشوف هادشي تنعاود لكم، راه كنشوف هنا المغاربة وداكشي والصبليون وداكشي يعني كيتقداو يوميا الخوت، وخاصك تمشي بكري للماسين ديال الخضرة. تقريبا انا كنعرف شي ناس هنايا كيمشيو مع ديك، كيمشيو مع 3 ديال الصباح، مع 2:30، يعني راه باقي الليل راه ما نعش، ماشي كينعش شي حاجة شي شوية بنهار كيتسارح وصافي. المهم هي فيها شوية العذاب صراحة، وانما كاينه فيها الفلوس الخوت. ال fruto seco يعني داكشي ديال الفواكه الجافه فيها حتى هي ما شاء الله زوينة فيها الفلوس. وما فيهاش العذاب بحالها بحال الخضره، لان ال fruto seco كيف كتعرفوا الخوت، يعني لا حرج ان مثلا حقاش راه ما كتخسرش هي، فهمتي؟ واخا ما تقد على سيمانه حتى هي بحال الحوايج، 10 ايام وماشي مشكل، وتيبقى لك نص نهار ديالك في العشية خاوي، تقدر دير فيه شي نشاط اللي كيعجبك، سواء رياضة او شي حاجة اخرى. ماشي بحال الخضره، كتعمر لك الوقت ديالك، يعني ما كيبقاش ما عندكش فين سميتو، خاصك تقدى تمشي لل marché تجي، خاصك وضروري خاصك تكري محل ودير فيه ثلاجه باش الثلاجة تبقى تحط فيها ديك الخضرة اللي انت كتردها من السوق، وضروري خاصك تحضي الحانوت تحلو. يعني الخضرة صراحة هي فيها الفليسات، وانما الحياة منعدمة فيها صراحه. هادشي اللي كاين. المهم بزاف ما يتقال في هذا الموضوع هذا، او ربما يعني هادشي هذا كافي. المهم الانسان الخوت اللي باغي يدخل للتجارة يفكر مزيان ويسول الاصدقاء المحيطين بالسوق وكذا، وهذا اللي كاين في السوق، باش يدير شي تجارة اللي تكون زوينة وتخليه سعيد في الحياة ديالو. باش الخوت حقاش ثاني كاينين شي خدامي وشي تجارات مثلا الا درتيها هي واخا فيها الفلوس وانت الحياة ديالك دايزه عذاب، يعني ما غاديش تذوق المعنى ديال الحياة كاع نهائيا. المهم وكله تيدير اللي داكشي اللي كيرتاح فيه. كاين اللي كيتحمل هو هادشي ديال، كاين اللي ما عنده ما يدير بالانشطه الاخرى ديال الحياة وداكشي. المهم كله كيفاش دايرة شخصيته وكله كيفاش دايرة الحياة ديالو. المهم انا غير قلت لكم واحد، عطيتكم هاد الموجز هذا، والانسان اللي بادي يفكر في التجارة يفكر فيها مزيان ويشوف شنو يدير ويتوكل على الله، وهادشي اللي كاين الخوت.